السلام عليكم، مساكم الله بالخير. ما شاء الله، طريق الشفاء عصر اليوم ما شاء الله 27/9/1442. ما شاء الله تبارك الله. تصوير اخوكم عمر الداد. الله يا لك الحمد والشكر. إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خلق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق ما شاء الله تبارك الله. فإن كنت ذا لطف حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. تكاتيف الحياة ومن يعيش حريصا على الدنيا يعيش على أرق. ولا تصحب المجنون حال جنونه، وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق. وصادق كل ذي صدق فما يفوز بفضل الله إلا الذي صدق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا